ما بيقنعك اليمن قديما في نقوش باسم مصر، حتى في جنوب السعودية ذكر بنقوش. طيب احنا دلوقتي عندنا في مصر في قرية اسمها تونس في مدينة الفيوم. هل بعد 1000 سنة لما يجي ندرس تاريخ وأي حدث حصل في تونس زي مثلا الثورة التونسية أو أي حدث في تونس الوقت ده، هل هنيجي احنا كمصريين نقول لأ ده اللي حصل ده كان حصل في مصر وإن تونس دي كانت في مصر عندنا؟ أكيد لأ، لأن في كيان كبير اسمه تونس. مش معنى ان عندي قرية اسمها تونس يبقى الحدث ده هنسيبه ليها. برضو لو كان موجود في السعودية، معرفش بصراحة ايه مصر اللي موجودة في السعودية، بس خلينا نقول موجودة في السعودية، هل ذكرت مصر اللي انتوا بتقولوا عليها دي في اي حدث تاريخي في السعودية في الحضارة الاسلامية او الحضارة العربية؟ زي ما بنقول يعني حضارة عربية، هي حضارة اسلامية، مفيش حضارة عربية، حضارة اسلامية. مين اللي تم ذكرها باسم مصر؟ مين اللي سيدنا نوح دعا لحفيده مصرايم اللي هو سماه على اسم مصر ان هو يسكن الارض المباركة؟ قصة سيدنا يوسف حصلت فين؟ يعني معقولة الناس مش قادرة تحدد؟ يعني قصة سيدنا يوسف حصلت فين؟ جثمان سيدنا يوسف المفروض ان هو كان في النيل، وكان وصى ان لما يجي سيدنا موسى ياخد جثمانه ويدفنها في كنعان. هل مصر اللي سيدنا يوسف قال عليها دي او اللي هو كان فيها وان هو كان في نهر النيل، هل ده كان في اليمن او في السعودية؟ هل ربنا يعني استغفر الله العظيم يا رب مش قادر يذكر اليمن بمفهومها القديم اللي هي سبأ؟ السعودية كانت معروفة ان هي مكة، فيعني بأي منطق تقولوا ده في نقوش باسم مصر؟ على فكرة قصة سيدنا موسى مذكورة في النقوش البابلية، يعني قصة ميلاد سيدنا موسى وان هو اترمى في النهر وراح للملك، القصة دي مذكورة في بابل. هل اهل العراق بيقولوا ان قصة سيدنا موسى حصلت في بابل؟ لا طبعا، لان هم في بابل ذكروا اسم مصر باسم مصر. حضارة معاصرة ذكرت اسم مصر كبلد ليها علاقات وليها يعني كان في كمان علاقات زواج ما بين ملوك مصر وما بين